لك راح يصرخ علينا. السلام عليكم، صبحكم مساكم الله بالخير. Stand unit، stand unit. تحدي. ها يا الربع. تحدي تنفيخ ماجد. ما نفخ، شنو ترانس؟ ما نفخ. ترانس. اسمع اسمع. ما قال شيء، ما قال شيء يبا. عطى عطى. شلبي سمعنا النغم. اسمع الابغار، ركز في الابغار. والله شلبي صوته حلو والله. ترانس سمعنا. شلبي. ما شاء الله. اضغط. ها شلبي. ترانس. بس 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 خلاص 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 خلاص، خلينا نشوف الجمهور، خلينا نشوف الجمهور. شلبي. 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 ترانس. انتوا ليش ما تبدلون؟ ما يصير الترانس هني وشوش. ترانس. شلبي. والله شلبي فاز، والله شلبي اكثر. صفقة حق راعي الترانس. قواك الله. كفو، بابا تبدي، بابا تبدي. كفو كفو. اول مرة ما تبعنا هذا. خلينا نشوف اللي بعده، خلينا نشوف اللي بعده. الحين هو قطان، الحين هو قطان. مجان ما ودك والله. كتاب كتاب. سمعنا شلبي. شلبي 5-0. بعد مرة 5-0 متعهم. تكفى كتاب. شلبي. من اللي يختار شلبي؟ من اللي يختار 5-0؟ بس شلبي. صفقة حق شلبي. والله بابا تبدي. هذا خلوه يقعد، هذا سكسر عبد الله عادي يكسر. كفو كفو. طبعا هذا كله برعاية عمر رضوان. عمر عطنا كلمة. كلمة والله إذا أنتم مستانسين أنا مستمتع، تعبنا إن شاء الله ما راح شو بلاش. اسم المذيع؟ خالد العبيدي. قول له خليه يركز على هذه، كله خلي فوزه. خلي فوزه. أقول له أعطيه توصية الحين من تحت الطاولة. أيوة. بس إذا فاز الحين راح عبالهم كلامي صدق. هذا راح ياكل، هذا راح ياكل. شلون ما يجيبه؟ خلينا نشوف، خلينا نشوف. زين لحظة لحظة، تبون ال Charger أول ولا ال Mustang؟ هذا. بس يلا. بطل كبوته شيء. حلو. سمعنا الونين طال عمرك. okay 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 okay. نص التانكي طار. 5-0. خالد. ها 5-0. Charger 5-0. Hellcat 5-0. 5-0. سكر كبوت. ايوه. كمل 5-0. ايوه. قاعد تفوز ترى، وايد قاعد تفوز. صفقة حق راعي ال Charger. كيف القطان بدع. Mustang Mustang سمعنا Mustang. العتال شوف ايش راح يسوي. سمعنا العتال. ال RT. شوف العتال. صدمتني. حاط black؟ حلو حلو حلو. شفتوا ال backfire ولا لا؟ هلا. يسعدون. ها. شو اخبارك؟ وحش. زين، لحظة لحظة. Mustang. ايه. Charger. Mustang. لحظة. Charger. خذاها ال Charger، والله والله خذاها. تحية حق راعي Mustang. كفو العتال، عاش. بطل ستات، بطل، سمعنا. على البركه، ربى بعزك. وين وين زين ولدك ولا ما له وي؟ مدربه. حلو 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 حلو. لحظه، خل اعطيكم معلومه. ترى اللوتس هذا يقول okay، ال Lotus ترى ماكينتها هي تطلع. ما عليه، بلشنا الفيديو معاكم بسرعة. والله العظيم هذا طبعا ال event برعاية Square Motors. عليها شوي لان ماكينة ورا، فالصوت دشتنا كانت أمس. عندك امري لا يحلم انه تصير صوتك. هني okay. ال group. لا كلكم الحين تروحون شويخ. امس سوينا لبش. straight pipe ما راح يطلع. عفسنا الدنيا. الله يحفظها ان شاء الله. زين، المني، سمع. يعني على خفيف. والله انت بردت شبدي فيهم. والله العظيم كنت اشيل ماكينة احذفها عليك. رايح جاي سيارة ال drift. سموحي الربع، ما صورت vlog اليوم انا من ناحيتي. بيك بعد شوي. برجس مغطي كل شيء، قواك الله. بيك بعد شوي. اللوتس. لازم تشوفون kit ال sticker، في ناس ما شافت، انا واحد منهم. جايك بعد شوي، جايك بعد شوي. يزعل يزعل يزعل. شفت انا بالصور غوي. لا بس صدق يزعل. اسمع، ما مو عندي ولا مفتاح عندي. اسمع، بعد شوي نحول drift. ها، خلينا نشوف هني، ما شفنا. وين switcher؟ يا عزيز النجاده. يا اهلا وسهلا يا شباب، انا انسان سعيد جدا. دقيقة شوية. نقط نقط عتال، صدتك بلغطه. لا طب فجرت اذني. لا معلش. كنت قاعد اسولف مع واحد، فجاة تدوم طفرت والله. شوف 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 شوف، هذا خلف الكواليس. يا يا متوحش. انا مسوي تحدى. ترى 8 داخل السيارة. يا متوحش. والله 8 وغازي 3 والباقي. هذا والله بيب فينا العيد. المهم، هلا. تسوق سيارة مصباحته. حق ليش؟ حق منو؟ حق لوتس بيطلع، انا بس سيارة نروح. وين اجدم هني يعني؟ اي، بس جد هني. test test. okay. بس شوف مفتاحه موجود داخل سيارة. وين السيارة الثانية؟ شوفوا لي وين مفتاحه. المفروض ان عند فين. محسن وين اليوم؟ ما شفت محسن انا. محسن متعور بالمستشفى. ايش فيه؟ الصبح الفجر تعور، راح المستشفى. ال event جميل جدا الامانة، ودي اعطيك فره بس وايد زحمة وعوايل كالعادة. ترتيب حلو، فكرة المسابقة مالت الاكزوز ان شلون مرتبينها هم حلو، المكان حلو، ال decoration ماله حلو. هناك ال side اللي هناك الكلاسيك، هني الوكالات، هذا Dodge، في Charger ويم Challenger. هني هم ما ادري شنو في سيايير، هناك هم السوبارو. لحظة لحظه، كم واحد فيكم سمع صوت اصلا الاكسيج؟ هني المني. مر عليك؟ مر عليك بشارة؟ انا هذا يازلي. لا حلو. هذا غوي، اول ما دش شمس جبار. ها، جاهزين؟ Square الإكسيج أول. Motors. سمعنا اللوتس. event اتهم الامانة ولا غلطه. بعد شوي نحول عند ال drift. سمعنا المني. نوريكم sticker بولميش الجديد والاجواء هناك. طق لكم فره سريعة. شاء الله ان ما حد وجهه يبين من العوائل ويزعلون علينا. خلاص خلاص، انا اقول لك شنو. عادل الانصاري اللي دائما مبدع، دائما مبدع. بس خلاص خلاص خلاص. هذا شنو؟ زين، ميني ولا لوتس؟ ما شاء الله. طف البيت. افصل البطارية. لوتس، الميني. فيها لكس وينه؟ اخ، الناس ما يشفيهم اليومين والله. وحه. لوتس، خلاص، اللوتس اللي فات. تحية حق راعي المني ابي يوسف اليافعي، اذا موجود جهز سيارتك. ما شاء الله، هذا مصوره من قبل انا ولا لا؟ ولا اول مرة اشوفه؟ اجواء جميلة والله، من زمان عن التجمعات. ابي سعد الحساوي، هالمرة مو سيارتك، جهز سيكلك. حلوة الفكرة، شلون صافطها. الاف 150 هذا مال واحد من المصورين اذا ما خاب ظني. صحة. يلا الصليب، تبارك الرحمن. السي 5 هذا مجرم. الحين هذا كله عشان ترجع قريب. هذا لو يروح مشوار جمعية شو يصير؟ الحين خلي يخلصون بس فقرة التنفيخ، يخلصون فقرة التنفيخ. هل عادي يطلع وجهك؟ سلام عادي. شلونك ابو حميد؟ الكينج. عقيل عوض الغني عن التعريف، اخوي العود. استحيت صح؟ انت العود اللي في مجالك، شلونك؟ بعد عمري يا جماعة، وقسما بالله شيء عجيب. لحظة لحظة، ابي الليت، الليت صوب الليت. والله صح. والله صح. انت بعت السيارة وشريت سيارة ثانية، والله العظيم تحفة ما شاء الله، وايد حلوة وايد حلوة. انا كنت محاتي. هذه الشغلات تبين بس ما يبين، يعني كنا صبغة تي وايد مرتب ما شاء الله. عليك بالعافية يا ابو الميش. صح هذا يا جماعة يطرب. هو لونه ازرق بس هم حاط kit sticker. يعني يدشون بعد شوي. هذه مالت السلام عليكم. السلام. شلونك؟ شو اخبارك؟ هلا بالحبيب. شو الاخبار؟ علي يا علي. هلا حبيبي. هلا هلا علي يا مبدع. صك خلينا نشوف الجوكر. يا ساتر. بيبلشون الحين. منورنا بيدرو. السلام عليكم، شلونك؟ شو اخبارك؟ طول لي عمرك. الحين بيدشون. اروح حق صادق نتحرش فيه. ابي طحنه، ابي تواير تشلع. الله بس استانس استمتع. ايوه عيش. وين تحفتنا الفنية؟ ليش مركب هذا وياك؟ ليش؟ شلونك؟ شيشني حتى. يعني شوف اقسم بالله مو انه يعني ترفيع ولا عشان الكاميرا، وانا اجيك من بعيد يعني وانا جاي اطالعك. شفت لما الفيلم يسوون focus على البطل انه شلون هو يبيهم بسالفة قاعد بروحه يوخبخ لهم. ايوه والله العظيم الخطوط مع الليتات جايبهم يعني قعدت معاه ساعة يقول له دنا يمين، لا رده يسار، لا صعد. منو اللي سوالك اياه؟ الشويخ دخلت البرق. حلو. التقاطع الثاني يصير على يسارك علم. لان تو قاعد اقول بالفيديو كنت محاتي انه يبين فقاقيع او هذه شغلات شي ان ال sticker بارز بس ما يبين. هذا الجندي المجهول. الجندي المجهول. صادق مع الموسوي. صادق. ممتاز ممتاز. صادق ليتات المساج هذه ليش مسويها؟ شوف هذا صدق التلفون الحلو فيه ال zoom، انا هني ما اقدر ازوم. عيل شوف هذا البداية اول ما دشوا. صح. صح. متعني يا ابو الميل. واحد. صح. شحن الكاميرا خلص. شاري. Stang Unit team، Stang Unit team. شوفه شوفه، تعال شوفه. شو اسمه هذا؟ هذا عصب بنات. اي. هذه حركة ال Stang Unit مالت الاسطاب، قوية قوية قوية. يواهم الله، وزارة الصحة والمطافي الداخلية والشباب، الشعب كله هني، الله يعطيهم العافية واحد واحد. راح كابتن طارق. هلا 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 هلا، يا هلا يا هلا يا هلا. اي والله كاهم يو تعبوا وانحاشوا. هذا شلون سووا شي؟ شلون بدلتوا هذه وهذه؟ شلون بدلتوهم؟ عليك بس. هني group Charger، طلة سريعة قبل لا نختم الفيديو. هذه مالت العتال ما شاء الله. جاسم، لا احد يقرب منها. أربعة. للتذكير شباب اللي متواجدين في ساحة ال drift عند السيارات، الرجاء توجه إلى المدرجات. هني كويت Mustang. يوسف الفيلشاوي منورنا ما شاء الله، عليها سوبر السيارة. طبعا السيارة كلهم وسخة لأنه طاق مطر، فمعلش. اللي هو شوارعي. هلا هلا. okay نزل. عندكم؟ عندكم؟ لا نزل ورا، لا نزل ورا اول بعد. rolling شارع، قاعد تمشي خط سريع. اي هذه ولا صبع الحين بس ال tire. لا تسولفون، نزل السيارة. اي نزل بعد بس. قدام 40. الزواج حلو. ها؟ الزواج حلو. ان شاء الله مقبل انا. يلا متى نشوفك؟ ها؟ متى نشوفك؟ متى ما الله لا كتب. اطيح، متى نشوفك؟ متى ما الله كتب. لا متى؟ والله متى ما الله باخذ حقي يا كتب. ربع. ها هذا ما جيت عرسك انا. ادري بس الربع ما قصروا رفعوني. يلا يا جماعة لهني ان شاء الله ختام الفيديو يعجبكم، دوسوا لنا like و share و subscribe. ان شاء الله يعني. السلام عليكم. السلام عليكم. هذا يا جماعة الله يعطيه العافية، والله امس صفط group نا، group Charger، ورتب الدنيا وين عليهم هني، بدع امس بدع. وهذا خذ هذه. شايف خير يا احمد الصراف، شايف خيره احمد الصراف اللي عنده نفس اللون هذا ل 2003. المهم راح احط لكم الفيديو اول ما خذاها 50 2013. تزود تزود، نبي فقره عن الزواج. فقرة عن الزواج؟ إيه. بعدين نسويها. تكفى. والله بعدين. امانه. تكفى رمضان. يلا يا جماعة. رمضان. شنو رمضان؟ شقيتني. ما بجرحك بس ما في ونيت. بعد شو نسوي؟ قرب القطيه تكفون. يلا يا جماعة السلام عليكم، قبل لا اذبح هذا. سلام.